السلام عليكم، شلونك جورج؟ وعليكم السلام جار. تفضل جار، تفضل. لا لا، صحة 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 وهنا. امشوا بابا امشوا. بابا نحن جوعانين، جبت لنا معك أكل؟ بابا عساس يعني جيب لكم، بس والله ما مشي الحال. خلص قوموا شوفوا شي من البراد وكلوا بابا. أبي بالبراد ما في أكل. بابا نحن ليش فقراء؟ ليش ولاد جيراننا عندهم كل شي ونحن لا؟ يا بابا أنا والله عم بعمل كل شي بيطلع بإيدي، بس شو أعمل إذا شغل ما في، ولما بيجيني شغل دوبني أو في ديون. يا بابا أنا والله ما عاد يطلع شي بإيدي. بابا نحن بدنا أغراض مدرسة. بابا اليوم عمو أبو أحمد دق وقال بده أجار البيت. الحمد لله الحمد لله بتفرج بابا. رح أقوم شوف لكم شو في هيك أكل بالبراد تاكلوا. قال بابا اشتهى لكم إياها.